تخيلي لو دورتك الشهرية مش مجرد دورة مؤلمة أو صعبة بل مرض مزمن. أول مرة إجتني الدورة تعبت وتلبكت وخفت وبكيت من بعدها. كل مرة بتجيني بتعب وبتوجع، بس ما فينا أقول إنه وجع غير محمول. موضوع صدمني شوي لأنه كان عندي صديقات عم يتعذبوا كل مرة من الوجع، يضطروا ياخدوا أدوية ومسكنات، أحياناً يضطروا يروحوا على صيدلية أو عيادة لياخدوا إبرة بسبب الوجع. لما كنت أشوف وجعهم كنت أفكر يمكن في شي غلط فيي، ليش ما عم بحس بهذا الكم من الوجع؟ مش المفروض الدورة الشهرية تكون وجع مش طبيعي أو نوع من العذاب عم يحسسني يا جسمي لأني ما حبلت؟ مثل ما فهموني الرحم تبعي لازم يكون عم ينتقم مني أو هيك شي. كان بالنسبة إلي الوجع هو الطبيعي، وأخذني كتير وقت لفهمت إنه بالعكس، أي وجع بيهدلك جسمك وبيغير حياتك وبيخلي دورتك الشهرية شي قاسي جدا هو المش طبيعي، حتى لو ملايين النساء حول العالم بعيشوا هاي المعاناة. الوجع والألم والمشاكل المختلفة يلي بتيجي خلال الدورة الشهرية وقبلها وبعدها كلها عوارض لمشكلة أعمق. ممكن تكون بسبب بطانة الرحم المهاجرة أو اندومتريوسس، أو بسبب الأورام اللي فيه فيبرويدز، أو تكيس المبايض بوليسيستيك أوفريز سيندروم، أو غيرها من الاضطرابات المتعلقة بالجهاز الإنجابي والجنسي يلي حتى لو المجتمع ما بياخدها بشكل جدي أو ما بيصدق صعوبتها بضل أثرها على حياة ملايين الأشخاص جدي وخطير وحقيقي. قبل ما أبلش أحكي عن الأوجاع المزمنة للاضطرابات الإنجابية، بحب أشكر النساء يلي شاركوا معي بكل صراحة تجاربهم مع الألم، صراعاتهم اليومية مع أجسادهم، يلي ساعدوني أكتب هذا النص، وغيرهم من الأشخاص بحياتي، من بنات ربيت معهم بالمدرسة، بنات عم وخال وزميلات سكن وأصدقاء قراب وبعاد، شهدت وجعهم معهم، شفت خوفهم وقلقهم وشعورهم بالوحدة من قريب وبعيد. يا ريت الحياة كانت ألطف معكم. كتير من هدول الأشخاص أو بالأحرى الأغلبية بلشوا يحسوا بأوجاعهم على عمر مبكر بعد أول دورة أو أول كم سنة بعد بلوغهم، ومع هيك عاشوا سنين عم يشكوا من هاي الأوجاع بدون ما يتصدقوا، لا من أهل ولا من مدارس ولا حتى من دكاترة نسائية كانوا يروحوا عندهم. كتار منهم عاشوا مجموعة من العوارض الصعبة والغريبة من أعمار ال9 سنين وطلوع، وهي عوارض أحياناً كانت تشلهم حرفياً أو تحسسهم إنه عم بيموتوا من شدة الوجع، تخليهم يصرخوا وما يقدروا يهدوا وجعهم إلا لما ياخدوا إبرة لتسكين الألم. بنفس الوقت عم ينقلن إنه الطبيعي هو إنه يتوجعوا، كأنه عم يتعاقبوا على شي مش فاهمينه. مش بس هيك، عم ينقلن إنه طبيعي إنه يتعلموا، يشتغلوا بالبيت، يروحوا على أشغالهم ويعيشوا حياتهم طبيعي وكأنه هذا الوجع مش موجود. الوجع بصير جزء من الحياة. العوارض تتضمن فترات طويلة من النزيف، ممكن يطول النزيف لشهر أو أكتر ويؤدي لمشاكل زيادة مثل فقر الدم. الوجع أحياناً ممكن يكون بمثابة سكين سخن عم يفوت على أحشائك، أو وجع لاذع وحاد بيمتد لكل جسمك ولفخادك ولأجريك نتيجة تغيرات وإفرازات هرمونية مش طبيعية من تكيس المبايض بتأثر على كل جسمك، أو من امتداد لخلايا الرحم من مكانها لأطراف مختلفة بالجسم عم تشد على أعصابك، مثل بحالة خلايا بطانة الرحم المهاجرة، أو نمو غير طبيعي لأنسجة العضلات والأورام اللي فيه بشكل بيشبه السرطان. هذا الوجع بيوقف بينك وبين الحياة أو بيغير وبيأثر على حياتك بشكل جذري. هو وجع بيمنعك تشاركي بكتير مناسبات ونشاطات اجتماعية، بيمنعك تشوفي أصدقائك والناس يلي بتحبيهم مثل ما بدك، أو تمارسي الجنس بدون وجع وإحراج وحجج. هذا وجع بيحكم عليك بأنك تقضي أيام بالتخت وبعزلة، ممكن تكوني محرجة خلالها بأنك تشاركي شو عم تحسي، مش بس لأنه يمكن تحسي الموضوع شخصي أو محرج، بل ممكن لأنه ما بدك تحسي حالك تقل أو عالي على الناس حواليك، أو تضطري تثبتي أنه كل هذا الوجع مش مثل الوجع يلي بحسوه، بل شي مش طبيعي وأقوى، خاصة إذا عم تحاولي تحكي ليفهموكي مش ليشفقوا عليكي. يمكن تسمعي حكي مثل يمكن أنت ما عندك قدرة عالية على تحمل الوجع، أو أنت من هدول حساسين على أي شيء. يمكن لازم تهتمي بحالك أكتر. يمكن لازم تضلك عم تاخدي بنادول وبروفين كل المسكنات التانية تعتمدي عليهم لمدى الحياة، وتضلك تغيري شراشف التخت من وراء النزيف الحاد، معلش. وتضلك تشتري فوط صحية أضعاف الطبيعي وتتكي عليهم مصاري زيادة، بلكي إذا بتلاقي الفوط الصحية المناسبة بصير معك مثل الدعايات، بتقومي وبترقصي وبيمشي حالك.
اولويز الجديدة حماية 5 نجوم ضد التسرب. ليش بيتم تجاهل الأوجاع المتعلقة بالجهاز الإنجابي لهي الدرجة؟ لما نحكي عن هاي الاضطرابات مهم نضوي على الرحلة يلي بخدوها كتير أشخاص مع القطاع الطبي هن وعم يحاولوا يلاقوا أجوبة أو حلول لأوجاعهم. لأغلب الأشخاص المتعايشين مع اضطرابات إنجابية التشخيص الصحيح بياخد سنين، مش لأنه هاي الاضطرابات صعب تشخيصها، بل لأنه الاستخفاف بالوجع المتعلق بالدورة كتير مطبع بالقطاع الطبي. فالأطباء بيطولوا لياخدوا الوجع والعوارض بشكل جدي ولا يعملوا فحوصات حقيقية ومعمقة وضرورية كرمال يفهموا شو عم بيصير. بشكل عام القطاع الطبي بيتعامل مع أجسادنا بنظرة غير متكاملة، بيركز على الربح خاصة بالقطاع الخاص يلي مهتم بأنه يلاقي أجوبة سهلة ومكلفة لكل شيء. عم تحسي بوجع؟ هات أوصفلك مسكنات. دورتك صعبة ومش منتظمة؟ جربي موانع الحمل. ما بهم إذا جسمك ما بيتعامل مع هرمونات موانع الحمل بشكل جيد، أو إنه بتسبب لك اكتئاب، أو إنه أسعار الاعتماد على الأدوية مدى الحياة رح تشكل ثقل مادي عليك. لهاي الأسباب التشخيص الصحيح بياخد سنين وأحياناً عقود لحد ما تلاقي طبيب أو طبيبة عم يصدقوا وجعك أو عم يهتموا بمخاوفك أو ما عم يلوموا وزنك وحساسيتك وهرموناتك، بيقولوا عنك هستيرية وملكة الدراما قد ما عم تشكي. 2 من الأشخاص يلي شاركوني قصصهم تم تشخيصهم بعد 10 سنين و15 سنة من بداية أوجاعهم. خلال هاي السنين ما كانوا قاعدين وراضيين بالوجع، بل كانوا عم يروحوا عند أطباء ويدوروا على حلول أو أحد يسمعهم وياخدهم جدياً. كانوا عم يعملوا شغل الأطباء عنهم، هن عم يبحثوا عن الأسباب. مع أنه القطاع الطبي كان له إيد خلال كل هاي السنين بترسيخ فكرة أنه الدورة شي معيب ومقرف ومش نظيف، ضلن هدول النساء مثل ملايين غيرهم عم يرفضوا يتعذبوا بصمت وعم يدوروا على أجوبة وما حد عم يسمعهم. بس المشكلة بالقطاع الصحي مش محصورة بكم طبيب متحيزين جنسياً أو ما بياخدوا وجع النساء بشكل جدي. الموضوع متجذر بشكل عميق بقطاع رأسمالي وأبوي بتعامله مع أجساد النساء. هذا الشيء أكثر من مجرد تحيزات فردية، لأنه بيتعلق بأي أوجاع عم يتم التركيز عليها، أي بحوثات عم يتم الاستثمار فيها، أي أجساد عم يتم تغطية ألامها أو اعتبارها كجسد الطبيعي. من بدايات الطب كمهنة ومؤسسة ولفترة كتير طويلة، جسد الذكر التقليدي كان الجسد الأساسي اللي بيتم دراسته والتعامل معه. غالبية الدراسات لفهم الأمراض وتجارب الأدوية بتصير على الرجال، لهيك لليوم مثلاً لسه في تقصير من ناحية فهم عوارض السكتة القلبية عند النساء، لأنه أغلب الدراسات تمت على رجال، وبالتالي النساء لما يكون عندها عوارض سكتة ما كانوا الأطباء يفهموا إنها سكتة قلبية، لأنه العوارض بتختلف بين الجسدين وهن بس متعودين على نموذج واحد، مع أنه النساء هن الأكثر عرضة لمشاكل القلب. بيصير عنا نفس المشكلة مع الاضطرابات والأمراض المتعلقة بالرحم والمبايض يلي تم تجاهلهم لمدة كتير طويلة وما عنا عليهم كم الدراسات الموجودة عن القضيب والخصيتين. كل شيء كان متعلق بالرحم كان يدرج تحت الهستيريا، ما يتخذ الوجع على أنه أبعد من شيء نفسي وشرير وغريب لحد فترة كتير حديثة من تاريخ الطب. لما كنت مراهقة بأواخر الألفينات كنت عم بحضر برنامج عن الأمراض أو الاضطرابات الغريبة، كانت كل حلقة بتركز على حالة أو حالتين كان صعب تشخيصهم. واحدة من الحلقات كانت عن امرأة عم تعاني من أوجاع عم تصادف مع دورتها، أوجاع صارت أسوأ وأقسى مع الوقت لدرجة بطلت تقدر تمشي وبحاجة لعكازات شهرياً. لسنين أطباء يلي راحت عندهم ما كانوا عم يفهموا شو عم بيصير ولا عم يعملوا الفحوصات اللازمة مثل صور أشعة للجسم. أخذت كتير سنين لحد ما تم ربط وجعها بالدورة الشهرية وانعملت الفحوصات اللازمة وتم تشخيصها بالاندومتريوسس يلي سبب لخلايا شبيهة بخلايا الرحم إنها تهاجر لأطرافها وتنزف وتشد على الأعصاب تمنعها من الحركة كل ما تجيها الدورة. كنت ما أعرف عن هاي الحالة قبل، ضلت علقانة براسي لسنين، صرت أشوفها بكتير قصص، واليوم صرت أحس الحلقة كتير غريبة. تعامل الأطباء مع الموضوع كتير مستفز، خاصة مع العدد الهائل من الأشخاص يلي بيعانوا منه. واحدة من بين كل 10 نساء عندها اندومتريوسس. لو تم التركيز على دورتها من الأول قديش كانت تفادت من الوجع؟ لو تم التعامل مع جسدها بشكل شامل قديش كان أسهل يتم ربط أوجاع بالفخذ لاضطراب بالرحم بدلاً من التعامل مع أعضاء أجسادنا كأنها منفصلة عن بعضها.
اضطرابات إنجابية مثل هاي بتمتد وبتصير أسوأ مع الوقت، بتأثر على أعصاب جسدنا وقدرتنا على تحمل الألم، بتصير بحاجة لتدخلات طبية أقسى كل ما مر الوقت، بتصير أغلى، بتصير بتأثر على قدرتنا الإنجابية، ومنصير أكتر عرضة لأنه تتطور حالتنا لشي أخطر مثل السرطان وفقر الدم، أو إنه نموت بسبب الإهمال الطبي لأوجاعنا. أنا وعم بركز على هاي الأوجاع يلي عادة بتصيب نساء، ما بكون عم بقول إنه الإهمال الطبي والاستخفاف بالأوجاع ما بيعاني منه الرجال كمان، خاصة يلي بيعانوا من اضطرابات متعلقة بالالتهاب والمناعة. مع هيك حتى ضمن هاي الاضطرابات النساء هن المصابات بالنسبة الأكبر، مثل مرض التهاب الأمعاء. بالحقيقة 70% من الأمراض والأوجاع المزمنة بتصيب النساء، مع إنه 80% من الدراسات عن هاي الأمراض انعملت على أجساد ذكرية تقليدية. النساء كمان بينطروا لوقت أطول ليحصلوا على أدوية مسكنات، لأنه يتوقع منهم أنه بيبالغوا بالوجع أو عندهم قدرة تحمل أكبر على الوجع. كمان أوجاعهم بتنسب لأمراض نفسية أكتر. لما يتعلق الموضوع بالاضطرابات الإنجابية بأمريكا مثلا 20% من النساء عندهم اندومتريوسيس، وهي نسبة قريبة لنسبة مرضى السكري. مع هيك بياخد هالاضطراب 5% من التمويل يلي بياخده السكري. بالعالم العربي بيصير أصعب نحصل على نسب تعكس الواقع، بس بعض الدراسات بتقول إنه 12.7% من النساء بيعيشوا مع اندومتريوسيس، 25% بيعيشوا مع تكيس المبايض. مع هيك أغلب الحكومات ما بتعطي العلاجات ضرورية، وحتى مع تأمين صحي خاص أغلب الشركات بمنطقتنا تتعامل مع الاضطرابات الإنجابية والجنسية على إنها شيء حصري للنساء المتزوجات، مش بحاجة لتغطية قبل الزواج، وكأنها اضطرابات تنتقل بالجنس. فالاستخفاف بالأوجاع المزمنة والتمييز بالتعامل معها بضل متحيز ضد النساء، لأنه الوجع طبيعي، الوجع جزء من حياتنا. هلأ صرنا بنعرف أكتر إنه في تحيز جندري بالتعامل مع هذا الوجع، مبني على أفكار مجتمعية وثقافية عن مين بيحس بالوجع ومين بيتحمله، مين عنده مصداقية أكتر ليوصف الوجع ويفهمه. موضوع كمان بيتعلق بمين عنده سلطة ليقرر كيف بيتم التعامل مع الوجع ولمين ممكن يسمعه. بيتعلق بأفكار عن النساء والرجال والعرق والطبقة. نساء السوداوات مثلا أكثر عرضة من نساء من أعراق أخرى بأنهم ينصابوا باضطرابات الأورام الليفية. مع هيك لسه في نظرة عنصرية بتشوفهم أنهم أكثر قدرة على تحمل الألم، وبالتالي ما بتتاخد شكواهم بعين الاعتبار. بيعانوا من تمييز بالحصول على تشخيص وعلاجات مبكرة. الطبقة والوضع المادي كمان بيأثروا على سرعة الحصول على تشخيص نوعية الرعاية يلي منتلقاها بطبيعة الحال. الحصول على تشخيص هو بمثابة نوع من الحرية، أو على الأقل منحس إنه أخيراً صار في عنا اسم ولغة واعتبار للوجع يلي منحسه، وإننا مش مجانين بعد ما خسرنا سنين من حياتنا نحن وعم نحاول نثبت إنه في شي غلط. لما يجي هذا التشخيص عن طريق كشف طبي غالي ما كنا قادرين ندفعه من قبل، منحس بقديش سنين من الألم كان ممكن نتفاداها لو كان معنا مصاري ووضعنا المادي منيح. النساء يلي شاركوا تجاربهم معي عاشوا هذا الشعور، هو قديش القدرة المادية خلت حصولهم على تشخيص أصعب. أحيانا الأهل مش قادرين يدفعوا لوجع متعلق بالدورة، ماكسيموم قادرين يدفعوا لكسر بالإيد أو الإجر أو حالة طارئة، مع أنه على المدى الطويل هاي الاضطرابات رح تصير مكلفة أكتر إذا ما تم التعامل معها بأبكر وقت ممكن. وآخر نقطة بدي أحكي عنها بهذا الفيديو طويل جدا هي نقطة العلاج. لما نحكي عن العلاج بدنا نحكي عن أهمية التعامل مع أجسادنا، مع الرحم والمبيضين بشكل صريح بدل ما نتعامل معهم بغموض. لازم نفهم كيف بيأثروا على باقي الجسم. هذا بيعني ضروري فرض وجودنا وأجسادنا بالمؤسسات البحثية والمختبرات والمساحات الطبية، وإنه ما نكون مغيبين ومخفيين بالدراسات الطبية. مهم كمان ما نفصل خيبتنا بالقطاع الصحي عن غياب خدمات صحية بوفرة وبشكل مجاني للجميع. قضية الرعاية الصحية هي جزء أساسي من الصراع النسوي، ولازم تكون بالواجهة، خاصة لما تكون النساء والفئات العرقية المضطهدة هي الأكثر فقراً وإقصاءً من الخدمات الصحية الجيدة، خاصة لما يكون عنا إثباتات من حول العالم إن الرعاية الصحية المجانية هي أرخص للدولة وللمجتمع من تبعات عدم وجود رعاية صحية للجميع على المدى الطويل. كل يلي شاركوني قصصهم حكوا إنه علاج العوارض مش حل طويل الأمد أو حل أساساً، بل هو تعامل سطحي مع مشكلة ما عم ينظر لجذورها. مسكنات ممكن تكون حل مثالي لدورة غير منتظمة وأحياناً موجعة، بس ما بتنفع مع الأوجاع الأقصى، والاعتماد عليها بيقلل من فعاليتها مع الوقت. مثل كتير من الحالات يلي ذكرناها، النظر للأوجاع والاضطرابات الإنجابية من خلال نهج كامل بيساعد أكتر.
هذا بيشمل النظر للأكل والرياضة والمحيط والتعامل مع الضغط وغيرها من الأمور يلي بتأثر على الالتهاب بالأجساد. مع هيك مهم نتذكر إنه بكتير من الأحيان لازم يكون في بيئة داعمة، لأنه صعب نقدر نفكر بأكلنا والرياضة وبالضغط إذا مضطرين ننطحن بالشغل عشان نعيش، أو إذا عايشين بحرب أو أزمة اقتصادية. الطب والأطباء بهاي الحالة لازم يفكروا بالعلاج مش كنموذج واحد للجميع. لازم يوقفوا يوصفوا نفس الأدوية للجميع، خاصة إذا أجسادنا بتتفاعل معها بشكل مختلف، مثل حالة موانع الحمل يلي ممكن تسبب كآبة وزيادة وزن وحساسية بتخلي وضعنا أسوأ. مفروض يفكروا بحلول أبعد من وصفات سريعة. بنفس الوقت ما يلجأوا مباشرة لتدخلات قاسية مثل العمليات بدون ما تكون مريضة عارفة خياراتها وعارفة إنه هالعمليات ممكن توقف الوجع لفترة، بس ما بتضمن عدم عودة الاضطراب، وهي تشوف إذا هذا الخيار مناسب إلها مادياً على المدى الطويل أو لا. كمان مهم الأطباء يبطلوا يتعاملوا معنا كأشخاص عنا نفس الطموح والرغبات والتطلعات والعلاقة مع أرحامنا، ويوقفوا يوصفوا الحمل كحل لبعض هاي الاضطرابات، ويوقفوا يحاولوا يتجنبوا الحديث عن استئصال الرحم بالرغم من جذريته كحل، لمجرد إيمانهم بتعلق قيمة المرأة بإذا عندها رحم أو لا، إذا رح تكون أم أو لا. يعني باختصار مهم نبطل نتعامل مع الوجع كمصير للنساء، كجزء من هويتنا، كخطوة أولى للتغيير. شكراً لمشاهدتكم للفيديو. يا ريت تشاركوني بالتعليقات عن حالات مماثلة بتعرفوها، تجاربكم بالقطاع الصحي بالبلد يلي عايشين فيه. إذا حبيتوا هذا الفيديو شاركوا وعملوا لايك وسبسكرايب. إذا بدكم تدعموا القناة مادياً فيكم تشتركوا عبر باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.